حسين بات عندنا بالبيت اليوم يخدمكم، يا اهلا وسهلا. بات عندنا بالبيت الخاطر الحسين، الخاطر ابو فاضل، بات عندي اليوم بالبيت نخدمك بعيوننا. انا تمام فقير وبيتنا فقير، بس نخدمك، نخدمكم باسم الحسين، نخدم باسم الحسين الخاطر شيبة عمك. الله يحفظك قلبي. هلا هلا بزوار الحسين. تمام بيتنا بسيط ولقمتنا بسيطة، بس احنا نريد نخدم زوار الحسين. اجبر بخاطر عمك. جواك الله عمي. هلا بيكم بويا. وين بيتك؟ البيت كلش قريب هنا، بس نعبر اخذكم بتاكسي وبطن عيني ونخدمكم وما يكون الا خاطركم طيب. توكل عمي، تعبانين كلش. اركب بويا اركب، جيب تاكسي. لحظة عمي لحظة، بس خلي جماعتنا. الشباب شوي استعجلوا. بويا اركض لحبوبتك، قل لها خل تطبخ التمن الباقي كله، راح يجون زوار هوايه. زين وهاك هاي 5000. كملنا عمي. هلا ومرحبا على راسي. يلا يلا ابويا منا اتبعوني. اقول لك محمد، يمكن الحاج ما كان حاسب حساب هذا العمل. حسيت والله، بس كلمة هو مو الخوف. لا خطير طبعا لا. ياخذ ابا عبد الله ما ينسى لا خدامه ولا زواره. نعم. هلا بيكم، هلا هلا ومية هلا. هلا ابويا، هلا هلا هلا، تفضلوا. يا الله يا الله، تفضلوا ابويا تفضلوا. يا هلا ومرحبا، دارتنا البركة. هلا بالزوار، هلا بزوار ابو علي. هلا بيكم ابويا، هلا هلا يا مية هلا. هلا بيكم، هلا بيكم، هلا بالزوار، قواهم الله. هلا بيكم ابويا، تفضلوا تفضلوا يا عيني، تفضلوا يا روحي. مية هلا بيكم، يا هلا ومرحبا. وليد فلاح جيب الماي حتى يتوضون، وترى هذا الماي بالسنك مسدود. ما يحتاج حجي ما يحتاج، احنا توضينا بالطريق. شاخوش انتم بين ما تكملوا صلاتكم انا اروح اكمل لكم العشاء. هاي القبلة منا، هاي التراب، هاي التراب يمكم. وزع للجماعة، وزع لهم. يا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي شو وقت لحقتين وسويت ستوتن هذا الاكل كله؟ عمي فلاح من راح لحج رياض ما قبل ياخذ من عنده فلوس، وقال له هاك هذن الجدرين وديهم للزوار، وان شاء الله اذا ما يكفيهم المكان خلي يجون يباتون عندي. لسه الدنيا بخير بنيتي، يعني الله يبيض وجهك يا حج رياض مثل ما بيضت وجهي. الحمد لله والشكر يا رب. تقبل الله ابويا. هسه صلاة كملنا ان شاء الله. الحمد لله. العشاء جاهز، بس سوي لنا مكان. صار. يا الله. يلا شباب توكلوا على الله. يا جماعة تفضلوا عشاكم، بسم الله، وتعذرونا من التقصير. مشكور حجي، حشاك من التقصير. حجي يا تقصير الله يخليك، هذا كله تقصير. الله بحق الزوار. حجي ابنك صلاح شو وقت استشهد؟ ابن صلاح استشهد في 2015، لبى نداء المرجعية. يلا ابويا يلا الفراش، صدق كذي. افرش افرش افرش، جيب بعد. انتوا خذوا راحتكم، لا تتعبون ارواحكم، تعبانين. تعبناك حجي، زحمناك، الله يتقبل منك ان شاء الله. تتلقاها يم الحسين ان شاء الله. يابا تعبكم راحه، وان شاء الله ربي يتقبل منا ومن عندكم. ما قصرت. هلا بكم، هلا. يلا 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 استعجل. الله يحفظك. هلا بكم. عاشت ايدك عافيه. يلا. جعفر ما نمت؟ ما جاي يجينا. معود باكر ورانا ترى مشي وتعب. نام شويه وارتاح. دا افكر بهذا الرجال. منو؟ ابو صلاح؟ ايه. يا معود ما شفته شلون الدنيا ما ساعدته من الفرح. الرجال كلش متونس بينا. صحيح، بس دي شوف البيت ايش كبره، هي بس هذا المطبخ وهاي الصالة، حتى اهله يمكن وداهم للجيران حتى ينامون. الله يكون بعونه. والله يرحم ابنه الشهيد. خويا نام هسه، مو وقت حضر حكي، نام لان باكر عندنا قاعدة من الصبح ومشي هوايه. نام مرتاح. يا من يطلع الفجر حتى نطلع. نام انت نام، انا اقوم اتوضا واقرا قران. الله يتقبل خويا. عمي ابو صلاح، عمي ابو صلاح. جعفر، هي من الباب للشارع، لا تصيح للرجال، خاف نايم. يا ابا عبد الله.